فرج، فرج، وينك؟ فرج ما موجود. لا تكذب، فرج موجود، يلا صيحه. اجيتك اجيتك. ها عبد الله، اما جاي؟ فرج، ليش ما تعوف اولاد هاشم؟ ليش تحكي هيك؟ توني لاقيت طاهر بالشارع وقال وصل هذا الكلام الفرج. وشنو هذا الكلام؟ طاهر يقول اولاد هاشم ما يردونك الهم عم. وشنو انا رايتهم؟ اصلا اريد انتقم منهم واخذ املاكهم. انا بس ردت اقول لك بهذا الكلام. ولك انت بس لا خفت من عندهم؟ لا ابد ما خاف، بس المشاكل مو حلوة وعيب من العالم. لا ما اعوفهم، ولازم ازوج زينب لجواد. هو انت لا تحب زينب ولا تحب جواد، المن تلح بهذا الموضوع؟ عبد الله، زواج زينب لجواد هو يساعدني بالانتقام. المهم فرج، انا بس ردت اقول لك بهذا الكلام. ولك انت بس لا تريد تصير وياهم. لا انا ما اعوفك ابد للموت. امشي خلينا نطلع نتمشى انا وياك، ومن هناك نروح الطار حاكي على ام زينب. بويا هذا فرج يريد ينتقم من عندنا انا وطاهر، ليش اذتنا؟ شلونك خويا؟ هلا خويا. شنو يا من تحكين؟ احكي ويا نفسي، يعني خايفة من فرج. لا تخافين ابد، انا موجود. انا خايفة، خاف فرج يفتنا، يعني هذا شيطان. لحظة اشوف منو يدق بالباب. بس لا يطلع هذا فرج الشيطان ويتعارك ويا طاهر.